يا شعبي وصاحبي أين عهد الإيمان؟ أين الوفاء بالحب والوداد والرضا كالقاتل والعدو؟ دفعتموني للهوى وما بين للصريم صلبتموني ترى ماذا عملي؟ فصار هذا جزائي. ترى من هو المدعي وما هو وجوب قضائي؟ أما تذكرون الجميل؟ أما تذكرون سخائي؟ كم عليل كم سقيم شفاه اعتنائي. يا ناظرين شدتي يا مبصرين بلوتي يا سامعين بكائي وحسرات والدتي. هل وجدتم منبلي وصابته مصيبتي؟ هل من سقي كاسي واستطعم مرارتي؟ يا مريم أمي نحيبك يزيد أدمعي. ارحميني اسكتي اتركيني ارجعي. يا أبتاه لماذا تتركني بوجعي؟ خنقتني الحسرة وتمزقت